ونهار قررت انني نحيدها حتى واحد ما فرض عليا وقال لي لا خصك ديريها. بالعكس، لا عائلتي لا راجلي ديما كيقولوا لي كنخليو لك انت الاختيار، خصك ديري الحاجة وانت مقتنعة بها. انا منين حسيت براسي ما بقيتش مقتنعة وبغيت نلبس، بغيت عادي، حسيت براسي ما غاديش نكذب انا على الناس وغنخاف من الناس ونبقى نبين عنقي ونبين شوي من هنايا ونبين، لا انا نهار صافي حسيت براسي ما مقتنعاش راني حيدته. ماشي ندير نايفيه ولا نطلع نبين عنقي ونبقى نضحك عليكم. لو فلانه دايرة الفولار انت حيدتي، لا ولا سمحي لي، الاغلبية فيهم كاملين اختار ماشي فولار هذاك، راه كيديروا غير نايفيه. سمعتيني؟ انا ما كنخاف من حتى شي واحد، انا نهار بغيتو راه درتو، نهار ما بقيتش مقتنعة به حيدتو. كنظن زعما هذا الموضوع هذا ما اذى حتى شي واحد فيكم، ما ضر حتى شي واحد فيكم، ما حتى شي حاجة، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. والله يهدي الناس اللي كيهضروا بزاف، الناس اللي كيهضروا بزاف صراحة طولوا في الموضوع اكثر من القياس وعطاوه اكثر من الاهمية ديالو. انا راه ما غنجاوب حتى شي واحد، واخا تبقاو نتوما تتهضروا تهضروا تهضروا تهضروا، انا ما غاديش نجبد حتى شي واحد وما غاديش ننزل المستوى ديال حتى شي واحد، سمعتوني؟ حيت الديب كدار به مرة واحدة ما كدارش به 10 ديال المرات. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، بانه التيك توك ديالي مشى ليا الكبيدات، الى وصلكم شي حاجة منه راه ماشي انا، ما عرفتش شنو وقع كاع، راه مازال كيطلع ولكن ما بقاش كيبغي يتحل ليا، لا انا لا حمزة. حمزة من الصباح هو مضارب معاه، راه كيتواصل معاهم في الجيميل. المهم لو وصلتكم شي حاجة ولا هذا، راه ال compte ما بقاش عندنا، ما بقاش كيطلع لينا كاع حنايا، بحال تبدلوا ال mot de passe، بدلوا الايميل، بغينا ندخلوا من الايميل ما كيعطيش، بغينا ندخلوا من النمرة ما كيعطيش. المهم راه حمزة وواحد السيدة راهم كيهضروا معاهم في الجيميل، ان شاء الله غادي نردوه. حاليا قبل ما نردوه لو وصلت شي حاجة راه ماشي حنايا. والله يهدي الناس اللي كيخلصوا علينا، والله يهدي الناس اللي كيخلصوا علينا les hackers باش يطيروا لنا les comptes، الله يهديكم، الله يهديكم. انا باش نقول لكم واحد الحاجة، انا هادشي دايراه وليت دايرة من فوق الشبعه، وليت دايرة حبا في الناس، فهمتيني؟ حبا في الكبيدات اللي كبروا معايا واللي ولفوني وولفتهم، غير باش تكون في بالكم. ما انا بقى كيهمني لا compte لا كونطات، صافي، حتى حاجة ما بقات كتهمني من شحال هادي، ماشي عاد. ايه باش نقولها لكم زعما باش غادي تضروني، راه والله ما ضريتوني، بالعكس عادي، انا فرحانة جالسة مع راجلي مع وليداتي، فرحانة ما نقصني حتى خير الحمد لله.